اذا كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات مباشرة بالضبط من مدينة حبد، شكوك في وجود يعني اشلاء او جثة ثانية مشاهدينا الكرام. في انتظار مشاهدينا الكرام كما كتلاحظوا معنا رجال الامن الوطني مع رجال الشرطة السينو التقنية في اللحظات مشاهدينا الكرام، يعني حاضرين بالكلاب المدربه ديالهم. ربما شكوك مشاهدينا الكرام في وجود جثة ثانية في هذه اللحظات كما كتلاحظوا معنا من خلال البث المباشر. فكنحاولوا ان نوصل لكم مشاهدينا الكرام بالصوت الصورة وشنو واقع في هذه اللحظات بالضبط من مدينة بن احمد. كما كتلاحظوا معنا رجال الامن الوطني كيحلوا في هذه اللحظات العين مكان في هذه الخلا، ربما شكوك في وجود جثة ثانية في هذا المكان، شكوك مشاهدينا الكرام في وجود جثة في اشلاء ديال الجثة الثانية في هذا المكان. حنا كنتظروا مشاهدينا الكرام باش نعرفوا اشنو واقع في هذه اللحظات، اشنو طاري في هذه اللحظات. كما كتلاحظوا معنا راهما رجال الامن الوطني مع رجال السينو التقنية مشاهدينا الكرام بالكلاب المدربه، يعني داخلين هذا المكان كيحفروا، راه كما كتلاحظوا معنا بالبالا والفاس، يعني كيحفروا هذا المكان. شكوك في وجود يعني اشلاء ديال جثة ثانية ربما في هذا المكان. كاينه شكوك مشاهدينا الكرام بوجود اشلاء ديال جثة ثانية في هذا المكان. حنا كنتظروا مشاهدينا الكرام باش نعرفوا اشنو كاين. استنفار امني قوي مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات، في استنفار. لا يا بي خليك هنا، خليك يا بي، خليك هنا، خليك هنا. صافي انت في شكوك مشاهدينا الكرام في وجود جثة ثانية مشاهدينا الكرام. حنا كنتظروا باش نعرفوا اشنو كاين. جريمة قتل بشعة مشاهدينا الكرام اهتزت عليها بديت بن احمد بعد ما يعني واحد المتهم صفاها واحد السمسار بطريقة بشعة مشاهدينا الكرام. رجال الامن الوطني حاضرين في هذه اللحظات في العين مكان، يعني مجهودات كبيرة كيقوموا بها مشاهدينا الكرام، مشكورين على المجهودات اللي كيقوموا بها. كما كتلاحظوا معنا فتحت استنفار امني كبير. شوفوا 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 الكلاب المدربه يعني كتحاول انها يعني تشوف اشنو واقع في هذا المكان، اشنو طاري. ها شوف رجال السينو الشرطة السينو التقنية مشاهدينا الكرام، يعني بالكلاب المدربه ديالهم داخلين لهذا المكان، هذا الخلا قرب يعني تقريبا امتار على المنزل ديال المتهم ديال القاتل مشاهدينا الكرام. نعم الدراري حيدوا الصوت، حيدوا الصوت. اتكلم، حيد الدراري، حيدوا الصوت، حيدوا الصوت، هيثم حيد الصوت. خليه خذ راحتك. لا حنا حيدوا الصوت. ماشي مشكل. خويا خويا الدراري ما تشدوش الكلب، الله يحفظك. ممنوع ممنوع اي حاجة بغيت تصور الكلاب. شي هلا غيدوزوا الدراري، غيدوزوا الدراري غادي يخرجوا. مرحبا الرئيس، مرحبا الرئيس، مرحبا. شوف ما نبينوهمش. لا لا الله يستر عليك وفهمني. ولا الله يجازيك بخير. لا ما تشدوهمش. الادارة ديالنا مانعة هادشي. الله يجازيك. شي حاجة اخرى مرحبا. مرحبا الرئيس. صور اللي بغيتي صور، غير هو ما تصوروش. الله يجازيك بخير. ما تبقاوش معاه. مرحبا مرحبا، ما كاينش مشكل، على الراس والعين. نعم. اذا مشاهدي اذا كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام، فكنخليو رجال الامن الوطني انهم يقوموا بالواجبات ديالهم مشاهدينا الكرام. كما كتلاحظوا معنا تحت استنفار امني قوي في هذه اللحظات بالضبط من امتار على المنزل اللي كيقطن به هذا المتهم مشاهدينا الكرام. فرجال الامن الوطني استنفار امني قوي في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام، يعني رجال السينو التقنية حاضرين بالكلاب المدربه ديالهم من يوم وقوع ديال الجريمة، وهما يعني كيديروا التحريات ديالهم في هذه اللحظات. شكوك مشاهدينا الكرام في وجود جثة ثانية او اطراف ديال جثة ثانية، فاحنا مازال كنتظروا، مازال غادي نعرفوا شنو واقع مشاهدينا الكرام. كيف كتلاحظوا في هذا المكان راه الحفير بادي بالباله والفاس، يعني كيحفروا لهذا المكان. ربما واش هذا المتهم هو القاتل، يعني دافن شي الاشلاء ديال شي ديال شي واحد هنايا. حنا مازال كنتظروا. اخبار اخرى كتروج مشاهدينا الكرام متداوله انه كاين يعني جريمة ثانية مشاهدينا الكرام، موظف عمومي. حنا مازال مشاهدينا الكرام غتبقاو معنا ان شاء الله باش اننا نوافقكم باي جديد باخر المستجدات مشاهدينا الكرام، في انتظار اخر المستجدات. بقاو معنا مشاهدينا الكرام كما كتلاحظوا معنا من خلال هذا البث المباشر والعاجل بالضبط من مدينة بن حمد. مدينة بن حمد مشاهدينا الكرام اهتزت بواحد جريمة قتل بشعة عرفتها مدينة. شوف راه ردوا البال مع هادو، راه كاين واحد بحال طامر. شوف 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 هادو هما المطامر اللي شاكين فيهم متابعينا مشاهدينا. اذا كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام بحال هادو مطامر، يعني هادو مطامر اللي هو كاينين في هذا المكان هنا في كاين الشكوك، ربما واش كاينه شي حاجة في هذا المطامر. حنا كنتظروا مشاهدينا الكرام رجال الامن الوطني كيقوموا بالتحريات ديالهم، رجال الامن الوطني كيقوموا بالواجبات ديالهم، فمشكورين دائما مجهودات كبيرة في انتظار وصول الحقيقة، في انتظار فك لغز هذه الحقيقة. الناس ديال بن حمد مازال متخوفه، الناس ديال بن حمد. يعني في هذا المكان هادو هنا كاين مطامر، هنا كاين مطامر حسب معطيات انه كيقلبوا في هذا المطامر، ربما كاين شي جثه. حنا كنتظروا رجال الامن الوطني حاليا في عين المكان، السلطات المحليه، الوقاية المدنيه، القوات المساعدة فحاليا في هذا المكان مشاهدينا الكرام باش نعرفوا اشنو واقع. فكما كتلاحظوا معنا بالباله والفاس كيحفروا في هذه اللحظات مع بالكلاب المدربه تا هما خدامين. حنا كنتظروا مشاهدينا الكرام باش نعرفوا اشنو واقع بالضبط على امتار تقريبا، يعني كنت كتفصلنا، يعني كما كتلاحظوا في هذا المكان هنايا في كاين المنزل ديال المتهم. البارح في كان رجال السينوتقنيه بالكلاب المدربه في المنزل ديال المتهم ديال القاتل مشاهدينا الكرام، بعد ما جبدوا يعني ميكات من المنزل ديالو واش فيها اشلاء ديال الضحيه. حنا مازال كنتظروا مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات رجال الامن الوطني، رجال القوات المساعدة حاليا في عين المكان مشاهدينا الكرام من اجل فك لغز هذه الجريمه، جريمة قتل بشعة تهزت بها مدينة بن حمد. في هذه اللحظات يعني جوج ديال الجثات، يعني كاينين جوج جثات مازال، ربما واش كاينين جثات اخرين. حنا مازال مشاهدينا الكرام كنتواصلوا معكم باش اننا نوصل لكم بالصوت والصورة اشنو واقع، اشنو كاين في مدينة بن حمد. مدينة بن حمد متخوفه، الساكنة ديال مدينة بن حمد متخوفه، كلشي متخوف، يعني بخصوص ان مدينة بن حمد عمرها ما سمعات بهذه الجريمة، مدينة بن حمد عمرها ما فاقت على هذه الجريمة، مدينة بن حمد عمرها ما تصورات، عمرها ما تخيلات هذا الشيء غادي يكون في مدينة بن حمد. فكما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام استنفار امني قوي في هذه اللحظات بالكلاب المدربه، رجال الشرطة السينوتقنيه حاضرين مشاهدينا الكرام من نهار وقوع الجريمة بالضبط، من المراحيض اللي وقعت فيها الجريمة، يعني بعد القاتل او المتهم اللي صفاها السمسار بواحد الطريقة بشعة بعد ما قطعوا طراف. في هذه اللحظات مازال مشاهدينا الكرام رجال الامن الوطني بجميع التلوينات ديالهم حاضرين في هذه اللحظات بقوة في هذا المكان مشاهدينا الكرام من اجل وصول الحقيقة. كما كتلاحظوا معنا فبقاو معنا مشاهدينا الكرام من خلال البث المباشر. يعني في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام غادي نحاولوا اننا نوصلوا لكم هذا هو المكان. هنا ها هو، هنا في كيحفروا كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام، هنا في كيحفروا. كنحاولوا اننا نوصلوا لكم الصورة مشاهدينا الكرام. خلي العناصر الامن الوطني باش يقوموا بالواجبات ديالهم، ما نديروجيهمش بالواجبات ديالهم مشاهدينا الكرام، بالخدمة ديالهم. حنا خايدين الامتار يعني ديالنا باش اننا ما نكونوش ما نديروجيهمش كما كتلاحظوا معنا. فحنا كنحاولوا نوصل لكم مشاهدينا الكرام بالصوت الصورة اشنو واقع في هذا المكان بالضبط، بالصوت وبالصوره كنحاولوا نقربوا لكم مشاهدينا الكرام اشنو واقع. كما كتلاحظوا معنا عملية ديال الحفيره مازال مستمرة، يعني بعد ما جابوا بالا وفاس باش انهم يحفروا هذا المكان، شكوك في وجود اشلاء او جثة ثانية. مازال كنتظروا باش نعرفوا اشنو واقع. حنا مازال منتظرين معكم مشاهدينا الكرام، حنا مازال متواصلين معكم باش نعرفوا اشنو واقع. كما كتلاحظوا معنا رجال السينوتقنيه بالكلاب المدربه ديالهم مشاهدينا الكرام حاضرين في هذا المكان، يعني هانتوما غاديين بالكلاب المدربه ديالهم، غاديين بالكلاب المدربه مشاهدينا الكرام من اجل التفتيش، من اجل عفوا يعني باش انهم يوصلوا الحقيقة. كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام يعني منزل ديال هذا المتهم مشاهدينا الكرام كيبعد تقريبا بواحد 500 متر تقريبا ما بين المنزل ديال المتهم والمكان فين كاين رجال الامن الوطني مشاهدينا الكرام، رجال الشرطة العلمية حاضرين تما مشاهدينا الكرام من اجل وصول الحقيقة. فاحنا كنتظروا مشاهدينا الكرام باش نعرفوا اشنو واقع، باش نعرفوا واش اشلاء ديال الجثة التالية او اشلاء ديال الجثة الاولى. حنا مازال مشاهدينا الكرام متواصلين معكم باش نعرفوا اشنو واقع. فكما كتلاحظوا معنا عملية ديال الحفير مازال متواصلة، يعني جابوا بالا وفاس باش انهم يحفروا هذا المكان. كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام يعني تحت استنفار امني قوي من رجال الامن الوطني، رجال القوات المساعدة حاضرين على المكان. حنا مازال كنتظروا، حنا مازال غنعرفوا شنو كاين مشاهدينا الكرام من خلال هذا البث المباشر والعاجل بالضبط من مدينة بن حمد. مدينة بن حمد اهتزت على جريمة قتل بشعة، مدينة بن حمد عمرها ما تخيلات هذا الشيء، السكان في مدينة بن حمد عمرهم ما عاشوا هادشي. فباقي لحد الان متخوفين، الناس ديال بن حمد باقي ما ناعسينش، باقي متخوفين من هادشي. فكنتمناو من رجال الامن الوطني مشاهدينا الكرام انهم يوصلوا الحقيقة ان شاء الله. حنا بغينا الحقيقة ديال هادشي بعد ما تم التقديم ديال المتهم اليوم مشاهدينا الكرام، بعد ال live اللي شفتو بمدينة سطات المحكمة الاستئناف اليوم، يعني وصل المحكمة الاستئناف بمدينة سطات. في هاد اللحظات هو بالضبط في محكمة الاستئناف بمدينة سطات. حنا الان في مدينة بن حمد مشاهدينا الكرام. كانوا نقلوا لكم بالصوت وبالصوره اشنو واقع في هذه اللحظات بالضبط من امتار يعني قليله من المنزل ديال القاتل مشاهدينا الكرام او المتهم. كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام، مازال عملية ديال الحفير بالبالا وفاس مشاهدينا الكرام، ربما واش اشلاء ديال جثة اولى او اشلاء ديال جثة ثانيه. مازال متواصلين معكم مشاهدينا الكرام باش نوصل لكم بالصوت والصورة اشنو واقع في هذه اللحظات، اشنو طاري في هذه اللحظات بالضبط من مدينة بن حمد. فكما تلاحظوا معنا تحت استنفار امني قوي مشاهدينا الكرام من رجال الامن الوطني، رجال القوات المساعده، رجال السلطات المحلية حاضرين في هذه اللحظات في عين مكان. رد البال، رد البال من المطاف، رد البال. فالله يدير الشاوي ديال الخير، الله يصوب، الله يدير الشاوي ديال الخير. هادشي ولا كيخلع بكل صراحه. الساكنة ديال بن حمد مازال متخوفه، مازال خايفه، الناس مازال كيقول لك حنا ما ناعسينش. كنتمناو ان شاء الله يتفك اللغز ديال هاد الجريمه، كنتمناو ان شاء الله يتفك اللغز ديال هاد الجريمة من اجل الوصول للحقيقه. حنا مازال متواصلين معكم مشاهدينا الكرام باش انا نوافيكم باي مستجد، باي جديد مشاهدينا الكرام من خلال هذا البث المباشر بالضبط من مدينة بن حمد. فكما كتلاحظوا معنا حنا كنحاولوا اننا نوصلوا لكم، نحاولوا اننا تشوفوا بالصوت والصورة مشاهدينا الكرام، يعني حاولنا نزومي واحد شوية باش انكم تشوفوا شنو واقع. كما كتلاحظوا معنا راه العملية ديال الحفير مازال متواصله، يعني مازال كيحفروا ذاك المكان. ربما شكوك، واش هناك شكوك مشاهدينا الكرام في وجود اشلاء ديال الجثه؟ حنا مازال مشاهدينا الكرام معكم باش نعرفوا اشنو واقع مشاهدينا الكرام. كما كتلاحظوا معنا رجال السيرو التقنية حاضره بقوة بالرجال بالكلاب المدربه مشاهدينا الكرام في عين المكان. يعني هذا هو المكان اللي كتلاحظوا امامكم تماك في كاين الشكوك، ربما واش وجود ديال الاشلاء ديال الجثه. حنا مازال كنتظروا مشاهدينا الكرام باش نعرفوا شنو واقع. بعد ما البارح مشاهدينا الكرام يعني مشاو للمنزل ديال المتهم، جبدوا يعني الاكياس واش فيها اشلاء ديال جثه، جوج ديال الاكياس اللي تجبدوا من المنزل، ايضا المكان المرحاض اللي وقعت فيه هاد الجريمة. حنا مازال مشاهدينا الكرام هناك شكوك. شوف ما كيحفروا دابا، ما كيحفروا المكان، كيحفروا المكان والشكوك في وجود اشلاء ديال جثة ثانية. حنا مازال مستمرين معكم مشاهدينا الكرام باش نعرفوا اشنو واقع اشنو كاين. يعني كما كتلاحظوا معنا الشرطة السينو التقنية حاضرين في هذه اللحظات وكلاب المدربه ديالهم من اليوم التالي من وقوع الجريمة وهما حاضرين مشاهدينا الكرام. شوف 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 روينه بكل صراحة، كلشي خايف، كلشي رجال الشرطة من اليوم وقوع الجريمة هما ما ناعسينش باش انهم يوصلوا يعني اللغز ديال هذه الجريمة. ايضا يعني حنايا مشاهدينا الكرام بقينا معكم، دوزنا معكم، قضينا معكم، قضيو معكم ليلة بيضاء مشاهدينا الكرام باش تعرفوا اشنو واقع اشنو طاري. كما كتلاحظوا معنا شو رجال كلاب السينو التقنية مشاهدينا الكرام غادي بالكلاب المدربه ديالهم كيتم يعني انهم يفتشوا بهذا المكان مشاهدينا الكرام. حنا كنتظروا باش تعرفوا اشنو كاين. استنفار امني قوي في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام، استنفار امني قوي في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام. شوف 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 ومدينة بن حمد راه معروفة كما قلت لكم مشاهدينا الكرام. مدينة بن حمد مدينة صغيرة، مدينة بن حمد مدينة صغيرة، الناس وكل واحد كيعرف واحد، يعني ما كانوش كيتخيلوا هادشي، ما كانوش كيتصوروا هادشي، ما كانوش كيتوقعوا هادشي، عمرهم ما شافوا هادشي، عمرهم ما يعني حلوا عينهم على هادشي. فالله يدير شي تاويل ديال الخير، الله يصوب. رجال الامن الوطني راه حاضرين بقوة مشاهدينا الكرام من اجل فك لغز هذه الجريمة. حنا كنتظروا معكم مشاهدينا الكرام باش نعرفوا اخر مستجدات، اخر التطورات في هذه الجريمة. حنا بقاو معنا مشاهدينا الكرام باش نوصلكم بالصوت والصورة اشنو واقع في هذه اللحظات بالضبط من مدينة بن حمد، يعني امتار قليله على مكان ديال المنزل ديال هذا القاتل او هذا المتهم. فكما كتلاحظوا معنا رجال الامن الوطني راه ما ناسينش، يعني حنا كما كتعاونوا معنا باش انهم يوصلوا اللغز ديال هذه الجريمة. فالله يدير الشاوي ديال الخير، الله يدير الشاوي ديال الخير يا ربي. كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام فهذا هو المكان اللي كتم فيه عملية ديال هذا الحفير، فهذا هو المكان اللي كتم فيه هذه العملية ديال الحفير مشاهدينا الكرام. يعني غادي نحاول لكم نقربوكم مشاهدينا الكرام بالصوت وبالصوره اشنو واقع في هذا المكان، اشنو طاري. كما تلاحظوا معنا يعني الساكنة ديال مدينة بن حمد في هذه اللحظات جاية باش تعرف اشنو كاين، اشنو واقع، اشنو طاري في هذا المكان، يعني بعد امتار قليله من مكان ديال المتهم مشاهدينا الكرام. كما كتلاحظوا معنا تحت استنفار امني قوي من رجال الامن الوطني، رجال السلطات المحلية، رجال القوات المساعدة مشاهدينا الكرام. فالساكنه في هذه اللحظات يعني كتحاول انها ترقب تعرف اشنو كاين اشنو واقع. فامتار قليله على يعني المنزل ديال هذا المتهم. مشاهدينا الكرام، من خلال هذا البث المباشر حنا مازال معكم، حنا مازال كنتظروا، حنا مازال باش نوصلوا الحقيقه، باش نعرفوا اشنو كاين، اشنو طاري. مشاهدينا الكرام، من خلال هذا البث المباشر والعاجل بالضبط من مدينة بن حمد، بقاو معنا مشاهدينا الكرام باش تعرفوا الحقيقه، توصلوا معنا الحقيقه، تعرفوا اشنو كاين، لان امتار قليله ما بين يعني المكان ديال او المنزل ديال القاتل او المنزل ديال المتهم وما بين هذا المكان اللي كيقلبوا فيه. شكوك مشاهدينا الكرام في وجود، شكوك مشاهدينا الكرام في وجود يعني شكوك مشاهدينا الكرام في وجود يعني الاشلاء ديال الجثة ثانيه. فاحنا معكم مشاهدينا الكرام، حنا كنتواصلوا معكم مشاهدينا الكرام. شوف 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 ديال شحال ديال الناس جاوا لهذا المكان باش انهم يتفقدوا، باش انهم يعرفوا اشنو واقع. فالله يدير الشاوي ديال الخير، الله يصوب، الله يصوب يا ربي، الله يدير الشاوي ديال الخير. الساكنة ديال احمد مازال متخوفه، الساكنة ديال مدينة احمد مازال كترقب، الساكنة ديال مدينة احمد، الساكنة ديال مدينة محمد مازال. شنو مالك؟ بقاو معنا مشاهدينا الكرام باش تعرفوا اشنو واقع، اشنو طاري في هذا المكان يعني بالضبط من مدينة بن حمد. شو الناس كاملة جايه، الناس كاملة جات لهاد، الساكنة كاملة جات لهذا المكان باش تعرف اشنو واقع، الساكنة كاملة جات هذا المكان باش تعرف اشنو واقع. مشاهدينا الكرام، فاحنا كنحاولوا اننا نوصلوا لكم بالصوت وبصورة اقرب اشنو واقع في هذا المكان. فعملية ديال الحفير ما زالت متواصله، يعني مازال كيتحفروا في هذا المكان، ربما شكوك في وجود يعني اشلاء ديال جثة ثانية. احنا مازال متواصلين معكم، احنا مازال معكم مشاهدينا الكرام باش تعرفوا اشنو واقع، اشنو طاري من خلال هذا البث المباشر بالضبط من مدينة بن حمد. فالله يدير الشاوي ديال الخير. فغادي نحاولوا مشاهدينا الكرام هادشي نعرفوا شنو واقع. مرحبا الرئيس، مرحبا. الله ينورك. مرحبا. عندك الطيب ديالنا. انت تما. مرحبا. حنا مشاهدينا الكرام يعني خايدين الامطار القانونية ديالنا باش ان نخليو رجال الامن الوطني انهم يقوموا بالتحريات ديالهم، التحقيقات ديالهم مشاهدينا الكرام خلال هذا البث المباشر بالضبط من مدينة بن حمد. صراحة هادشي خطير بكل ما تعنيه الكلمة من معنى. الآن باش نشوفوا يعني. اذا مشاهدينا الكرام شكرا على تتبعكم والى اللقاء في بث قادم ان شاء الله. بقاو معنا مشاهدينا الكرام باش نوصلوا لكم بالصوت والصورة اشنو واقع، اخر المستجدات ان شاء الله. شكرا على تتبعكم والى اللقاء في بث قادم ان شاء الله.